على بركة الله البنات، فيديو جديد ان شاء الله لتتمه ديال الفيديو ديال لي طارت كلاصي. هنا ما بغيتش نطول لكم في الفيديو، بغيت ندير لكم لي فيديو ديال الكلاصاج بوحد، ديال المقادير ديال الكلاصاج بوحدو والفيديو ديال لا طارت بوحدها. غنبدا بالمقادير على بركه الله. هنا غنبدا بالمقادير ديال الكلاصاج الكراميل. هنا غنعبروا بهذا الكاس، هذا راه اي دار دابا متوفر فيها هذا الكاس. العبار انا اللي ما عندهاش هذا الكاس هذا غنشوف لكم العبار. غندير هنا الميزان، يعني عندي هنا 118 غرام نتاع سنيده، يعني 118 غرام ديال سنيده، 118 غرام ديال الماء و118 غرام ديال الكريمه. وعندي هنا معلقه كبيره ديال المايزينا وواحد الورقه ديال الجيلاتين. اول حاجه هنا غندير يعني في كسرونه اللي تكون ثقيله ولا في مقله تكون ثقيله، غندير السكر ديالي حتى يذوب مزيان. من بعد غادي نضيف عليه الماء تدريجيا حتى يذوب ليا السكر وما يتحجرش ليا. من بعد غادي نضيف عليه الكاس ديال الكريمه، غتشوفوا معايا. غادي نرجعوا لهنا بنفس الماء اللي غنضيفوه على سميتو، بنفس الماء اللي غادي نضيفو على السكر. غنهزو منه تقريبا واحد قياس 2 معالق حتى 3 المعالق باش ندوبو فيه هاد المايزينا بحال هاد الشكل. انا درت هنا، نحاولوا ما امكن يعني نخلطوا المايزينا مزيان باش ما يكونش فيها حبيبات بحال هاد الشكل هذا. نحطها جانبا. عندي هنا يعني ما بارد، غادي نفزك فيه هاد الورقه ديال الجيلاتين بحال هاد الشكل هذا. وندير النصف الاخر يعني باش تكون ليا واجده بما نبغيها. محطوطين هنا. صراحه هاد الكلاصاج راه كيجي ناجح 100%، يعني واقتصادي، يعني ماشي شي حاجه مكلفه. بحكم انا درت هنا المايزينا، والمايزينا كنعرفوا يعني كتعقد الخليط. داكشي هنا ما درتش بزاف الاوراق ديال الجيلاتين، بقات كتلقاي دي كلاصاج كتلقاي فيهم 6 الاوراق ديال الجيلاتين ولا 8. هنا لا، وباش ما كان يعني الكلاصاج خصو يبات ليله كامله، خصوصا هذا الكراميل. اما اللي غنديروا الكلاصاج كحل هو يمكن لك ديرها غير في الصباح وفي العشيه تكلاصي به. بالنسبه للكراميل لا، ضروري يبات ليله كامله. هانتوما البنات كما كتشوفوا هنا راه السكر غاديو، هاد الماء مع الكسرونه ثقيله غاديو كيذوب. غنجهد عليه العافيه شويه باش يذوب ليا في ساع. نحاولوا غير يعني كي بحال هكا الوقت اللي كيذوب نحركوه هكا غير ما نحتاجوش نهزو شي سباتولا ولا شي حاجه، غير باليد ديال الكاسرون. هانتوما البنات من بعد ما الكراميل ديالي يعني بدا يعني داب السكر ديالي، هنا استعنت شويه بالمعلقه. ناخذ دابا المعلقه ديالتي وغادي نجيب غير بشويه ما تخافوا والو، ما تهشروش، ما تقولوش، غير بعدوا وجهكم باش ما يطيرش لكم على وجهكم. يعني ما بعافيه مهيله مع التحريك حتى يذوب ليا. خويت يذوب ليا السكر ديالي. هو راه لاصق ليا في الفوي، يعني شويه بشويه حتى يذوب تدريجيا بحال هذا الشكل. هو بدا كيذوب البنات. هنا غادي نضيف
المايزينا ديالي غنقول مع التحريك. غادي نضيف المايزينا مع التحريك، ومن بعد ما كيتحجر ما والو. انا غنزيد شويه البوطه بحال هذا الشكل. وهنا غادي نضيف الكريمه ديالي. يعني هاد لا كونتيتي اللي عطيتكم انا غادي تكلاصي لكم هاد لاطاح كلاص الصغيره. انا غنعبرها معكم باش نشوفوا تقريبا شحال عطات. هنا كنحركو يعني مزيان، وغنخليو الخليط ديالنا يعقد. انا جهدت البوطه باش يعقد ليا الخليط، باش يطبخ ليا كما كتشوفوا. مشيت معكم مرحله بمرحله باش تشوفوا. شفتوا راه مبقاش داكشي اللي كان لاصق في الفم مبقاش فيه، يعني راه كيذوب شويه بشويه. وهنا نعطوه غير بالمهل حتى يذوب مع التحريك. يعني مع التحريك كنستعمل ديما. البنات الخليط ديالي بدا كيعقد، انا غنطفي عليه. كما كتشوفوا غنهز واحد المعلقه باش تشوفوا التكستور ديالو كيفاش دايره. ها نتوما شفتوا البنات التكستور ديالو كيفاش دايره. في هاد الوقيته هادي انا غادي نضيف ورقه د الجيلاتين ديالي اللي غنسقطرها مزيان. ها هي، وغنضيفها للخليط على هاد الشكل هذا. يعني كلاصاج اللي ناجح 100%. يعني من بعد ما تاكدت، ودابا غادي نحولو لواحد بول اخر ونحاول نميكسيه باش يتفتح اللون ديالو ويجيني لامع ان شاء الله. البنات غادي نخوي الكلاصاج ديالي هنا في هذا البول هذا، باش في نفس الوقت نميكسيه وفي نفس الوقت غادي يبرد. بحال هذا الشكل هذا. غادي نميكسيه هنا بالميكسور. يعني هنا بالنسبه لهذا الخليط هذا غتفادي باش ما يشدكش كميه كثيره. انا هذا المقياس اللي عطيتكم غنكلاصي بيه لا طاح كلاصي لي صوبت. انا غادي تشوفوها. هانتوما البنات من بعد ما ميكسيت الخليط ديالي، هانتوما كما كتشوفوا بالنسبه للكراميل ديالي كيفاش داير. ونحطوه جانبا حتى يبرد، ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا طريقه الكلاصاج ديالو في لاطاغتي ان شاء الله بحول الله. على بركه الله البنات في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نشارك معكم طريقه ديال كلاصاج ميغوار اسود. نتمنى الفيديو يكون واضح لكم وما نسيت حتى شي حاجه. كنحاول اما امكن نشرح
نشرح بطريقه لي باش ما كنخدم انا باش ما كنشرح للبنات في الحصص ديالي ان شاء الله. غنبدا معكم. هنا نفس المقادير اللي غنستعملو. عندي هنا تقريبا 115 غرام ديال الماء، غنديروها في كاسرونه مع 115 غرام ديال السكر سنيده ومع 115 غرام ديال الكريمه. هذا الخليط هذا غادي نديرو فوق البوطه حتى يغلي ليا الغليه الاولى، نتاكد بلي السكر ديالي راه داب تماما. من بعد غادي نضيف عليه معلقه كبيره عامره بومبي ديال الكاكاو، بودره الكاكاو. وهنا عندي ورقه ديال الجيلاتين غنديرها هنا في ماء بارد باش تزاق ليا. ونستمروا في شوفوا المقادير، شوفوا الطريقين عفوا. هانتوما البنات ملي غادي نخلط المره الاولى غتحيدوه من فوق البوطه بطبيعه الحال، وغادي تغربلوا الكاكاو. ضروري البنات يكون مغربل يعني باش باش نوضح معكم كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. انا غندير غير بيدي هكا بحال هذا الشكل هذا. وهنا غادي نهز الفوي ديالي وغادي نخلط مزيان. يعني هاد العمليه اللي ضروري تكون خارج النار، يعني ما ديروهاش فوق البوطه باش ما يتحبكش لكم الخليط، باش الكاكاو تكذب الكاكاو راهو داب. هنا غنرجع دابا الكاسرونه ديالتي لهذا فوق البوطه ونخليها تغلى ليا 2 خطرات. المره الاولى تغلى تطلع بحال كيفيه الحليب، غنحيدوها ونرجعوها عاوتاني المره الثانيه ونحيدوها وغادي نتلاقاو باش نزيدو ليها ورقه الجيلاتين. نسيت واحد الحاجه البنات، ضروري الخليط ملي كنديرو فوق البوطه باش يغلى ضروري مع التحريك المستمر، ما تحبسوش يديكم مع التحريك حتى تحيدوه من فوق البوطه. هانتوما البنات زاد عليا الخليط يعني 2 مرات. غنهزو غنضيفو ليه الورقه ديال الجيلاتين، طبعا الحال غنعصروها مزيان ونضيفوها تماما بحال هذا الشكل هذا. هنا غادي نهزو البول ونحاول ندخل فيه الخليط ديالي نتوما كما كتشوفوا. حاولت ما تسخنوش فيه الهواء بزاف باش انا نحاول نحطوه جانبا باش يبرد كما كتشوفوا، ونتلاقاو من بعد باش نكلاصيو به لاطاخ ديالي ان شاء الله.